سوریلی اغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر دې کې مې خبره کړې ده ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وبه قال حدثنا صدقة الحفاظ قال أخبرنا ابن عيينة سفيان بن مراد قال حدثنا زياد أنه سمع المغيرة رضي الله تعالى عنه يقول قام النبي صلى الله عليه وسلم حتى تورمت قدماه في مبارك وفرسيره فقيل له لا عائشة صديقة غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر ذنوبك بالتفسير به قال أفلا أكون عبدا شكورا. وبه قال حدثنا الحسن بن عبد العزيز قال حدثنا عبد الله بن يحيى قال أخبرنا حيوة عن أبي الأسود قال سمع عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن النبي الله صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفتر قدماه في فرسه مبشر ذلك رون پیدا شي. فقال عائشة ما تصنع هذا يا رسول الله وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. داغي مقصد دو چې مغفرت د ذنب سبب د تقلیل د عبادت دی او پیغمبر وی مغفرت سبب د تکثیر دی. فبلا ونحب ان اكون عبدا شكورا. ولما كسر اللحم صلى جالسا فإذا أراد أن يركع قام فقرأ ثم ركع. باب قول إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عبد العزيز بن ابي سلمة عن هلال بن ابي هلال عن صاحب بن يسار عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه ان هذه الايه التي في القران يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. قال في التوراه يا ايها النبي لقد كنت التوراه انا ارسلناك شاهدا ومبشرا وحرزا للامين. تدور عرب ظفر امانه كفر شركنا أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل ليس بفرد تقلنا تيزني بدبو ولا غليظ تدرنا سخني ولا سخاب بالأسواق بادر نكشور جغنبه ولا تدفع السيئة بالسيئة لكنا ودلك وببت بجاتا نرسه ولكن يعبد بعفوك وصفحه وكذاني بكي ولن يقبله الله حتى يقيم به الملة العوجاء ملة ديننا بفعلانين في دين دا بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتحوا الله وقلوك بذلك لميلة توحيد عاملا عميا ذهبنا وأذانا ثم ذهبنا وقلوبا غلفا لن ذهبنا. باب قوله هو الذي أنزل السكينة. وبه قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنه قال بينما رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ وفرس له مربوط تغلي في وقوله فجعل شرج ينفر ركنه وخرج الرجل فنظر فلم ير شيئا وجعل ينفر فلما أصبح ذكر ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال تلك السفينة يبيع معروف يريد يولد فيها مصابيح في أمثال المصابيح لا تكيل تذكير منامك تنزل في القرآن. باب قول يبايعونك تحت الشجرة الآية. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو عن جابر رضي الله تعالى عنه قال كنا يوم الحديبية 1400. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا شبابة قال حدثنا شعبة بن قتادة قال سمعت عقبة بن صفوان عن عبد الله بن مغفل المزني رضي الله تعالى عنه قال إني ممن شهد الشجرة. نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الخصف لا كان للتكيد بولي والبسيشة